ويلكم باك تو ماي شانل للجداد. اهلا وسهلا فيكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل عشان يوصلكم فيديو كل اسبوع. ما تضلكم ببيوتكم لتمر هاي الازمه على خير وسلامه. من اكثر الاسئله اللي بتجيني على السوشيال ميديا وبالسنتر للاشخاص اللي عندهم بري دايابيتك او انسولين ريزيستنس بيسالوني على كيف ممكن احنا نحافظ على السكر تبع دمنا ثابت، وبنفس الوقت لانه كثير ممكن الانسولين ريزيستنس يساعد الاشخاص انه يزيد من وزنهم. فراح اشارككم اليوم بالفيديو ايش هم 5 وسائل ممكن احنا نساعد حالنا بطريقه طبيعيه نحافظ على السكر تبع دمنا ثابت للاشخاص اللي عندهم انسولين ريزيستنس ونزيد من تحسس اجسامنا للانسولين. اول طريقه هي كيف احنا ناكل الاكل وتقسيم وجبات اكلنا بالوجبه الواحده. في دراسة عملوها على 65 شخص عندهم انسولين ريزيستنس، وبنفس الوقت طلبوا منهم ياكلوا الأكل وقسموهم لمجموعتين، مجموعة A ومجموعة B. مجموعة A طعموهم الوجبة تبعتهم قسموها كيف يكون في فايبرز وبروتين، هذا الوجبة الأولانية. بعد بربع ساعة طعموهم وجبة النشويات. المجموعة الثانية طعموهم الكربوهيدرات أول، وبعد بربع ساعة عطوهم البروتين والفايبرز اللي هم الألياف. شو رأيكم رح يكون الفرق بالإنسولين وكيف تأثير الأكل وتقسيم الوجبة نفسها على الإنسولين تبعتهم؟ الجروب A اكتشفوا إنه الأشخاص اللي أكلوا البروتين أول مع الفايبرز وبعديها بربع ساعة أكلوا النشويات صار في عنا دروب بالبلود شوجر كتير كبير، لأنهم قاسوا معدل السكر أول 30 دقيقة، بعدين 60 دقيقة، بعدين 90 دقيقة. اكتشفوا إنه الدروب بالبلود شوجر أو 30 دقيقة صار 36% أقل، بعد 60 دقيقة 37% أقل، وبعد 90 دقيقة كان 17% أقل. فتخيلوا فقط لمجرد إنه إحنا لعبنا بكمية الأكل كيف قسمنا نوع الأكل، بروتين وفايبرز أول، بعد بربع ساعة كنا نشويات، صار في عنا تحسس لأجسامنا من الإنسولين أكثر، وبالتالي جسمنا فرز كمية إنسولين كتير أقل، وساعدنا إنه نحافظ على مستوى السكر بدمنا ثابت، وبالتالي كمان نحافظ على تحسس أجسامنا من الإنسولين، وما بيساعدنا إنه إحنا نزيد وزننا بكمية كتير أكبر. فنصيحتي لكم الاشخاص اللي عندهم انسولين ريزيستنس، اول طريقه انه احنا الوجبه بنبلش فيها بالالياف والبروتين، بعد بربع ساعه بتاكلوا النشويات عشان تزيدوا من تحسس اجسامكم من الانسولين وما يصير في عندنا تاثير كتير كبير للانسولين باجسامنا. الطريقة الثانية إنه نزيد الزنجبيل والقرفة دائما في أكلنا. طبعا الزنجبيل والقرفة لهم فوائد كتير كبيرة حكينا عنها كتير سابقا. الزنجبيل طبعا هو مضاد للأكسدة كتير عالي، مضاد للإنفلاماتوري، وبنفس الوقت هو مضاد للبكتيريا. وكتير أثبتت الدراسات إنه إضافة الزنجبيل والقرفة سواء كان فريش، سواء زبناه على الأكل أو عملناه مشروب قرفة فريش غليناه وشربناه مع الزنجبيل، بتزيد من كفاءة أجسامنا لتحسسها من الإنسولين، فبطل تأثير النشويات على أجسامنا كتير كبير. الحلو الشيء الثاني كمان بالقرفة، القرفة بتقلل شغل الإنسولين، فإحنا بس نشرب قرفة غير إنه هي طعمها حلو فبتقلل من طلب أجسامنا للحلويات إن جنرال، برضه بتقلل كأنه إحنا أخذنا إنسولين. فالإنسولين والقرفة بيشتغلوا على نفس الليفل بخلايا اجسامنا. فبنصحكم كثير اذا بدكم تزيدوا من تحسس اجسامكم للانسولين وبنفس الوقت تقاوموا من اعراض الانسولين ريزيستنس وبصير النشويات باجسامنا ما تتاثر وتتخزن كفاءة بكميه كبيره، انكم دائما تستهلكوا يوميا زنجبيل وقرفه باكلكم. الطريقة الثالثة إنه إحنا ناخذ مغنيسيوم كل يوم. مغنيسيوم هو عبارة عن عنصر معدني جدا مهم بأجسامنا، كتير مهم لصحتنا البدنية، للصحة العضلية، كتير مهم للنوم، وكتير مهم للأعصاب. دراسات الجديدة أثبتت قديش أهمية المغنيسيوم بزيادة كفاءة أجسامنا من تحسسنا للإنسولين. فخذوا سبلمنت مغنيسيوم، الدوز يكون 400 ل 600 ملغ يوميا عشان نزيد من أجسامنا كيف ممكن إحنا تتحسس بالإنسولين بكمية أقل، وبنفس الوقت بتزيد من كفاءة استهلاك الكربوهيدرات بأجسامنا عشان ما تتخزن كفاءة بكمية أكبر. الطريقة الرابعة اللي هي السالمون أويل أو الأوميجا 3. الأوميجا 3 هو عبارة عن حمض دهني مفيد جدا لأجسامنا، وأكثر مصدر غذائي غني فيه هو السالمون. ممكن نقدر إحنا ناخده كمكمل غذائي، ممكن ناخده سالمون أو تونة، بتزيد من كفاءة تحسس أجسامنا للإنسولين وبصير تأثير النشويات أجسامنا كتير أقل. النقطة الخامسة والبديهية إنه إحنا نزيد الألياف بأكلنا. مثبت إنه إحنا لازم ناخذ من 15 ل 25 جرام للألياف يومياً. الألياف شو تأثيرها على أجسامنا؟ بتحافظ على مستويات السكر بالدم فترة أطول ثابتة، وبالتالي جسمنا ما بفرز كمية إنسولين أكثر، وبالتالي كمان تحسس أجسامنا للإنسولين بيصير كتير أفضل. فزيدوا الألياف بأكلكم سواء كانت من خضار، سواء كانت من فواكه، سواء كانت من بذور معينة عشان تزيدوا من كفاءة تحسس أجسامكم للإنسولين. هيك بكون شاركتكم بأفضل وأحسن 5 طرق كيف أنتم تزيدوا من فعالية تحسس أجسامكم للإنسولين، وبنفس الوقت بتقللوا من احتمالية زيادة وزنكم للأشخاص اللي عندهم تحسس أكثر من الإنسولين. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل وتابعوني بالفيديو الجاي، وخليكم بالبيت. سلام.